كيلو بامية. يا المحظوظ. يا هلا يا هلا برمضان، يا هلا بشهر الصيام، كل عام وانتم بسلام وخير بكل مكان. هلوا عساكم تعودونا في كل سنة تصومونا، شهر الخير والطاعة هل هلالك يا رمضان. يا هلا يا هلا رمضان، يا هلا بشهر الصيام، كل عام وانتم بسلام وخير بكل مكان. سلام، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جينا ب vlog جديد، vlog حفلة قرقيعان فروحة. فروحة متحمسة حق حفلتك؟ انزين. وي انزين وين انا؟ وي وي فروحة ومنو؟ بابا. وانا فروحة وبابا ومنو؟ عادل. يلا بتقولي انا؟ زين. وانا زين وين انا؟ فروحة بابا وعادل. عدنان. وعدنان. زين. فروحة وبابا وعادل وعدنان والمتابعين. إيه صح. والحناني. قبل لا نكمل حفلتنا مالت القرقيعان لا تنسون تعطونا like و share و subscribe وكود ال item shop PHO2KW، مو B، P. P. يلا بنجهز حفلتنا، خلكم ويانا بتجهزون ويانا زين؟ يلا يلا. فروحة سوي كذي. متحمسين؟ إيه. يلا okay. شوفوا لبس قرقيعان فروحة. الله. فروحة متحولة بيبية اليوم، اي بيبية. فروحة تبيني اشيل طول ال vlog؟ هي عادل قاعد يأذيها عادل. no. انا شوف انا ماما حبيبتي. لا. يلا جاهزة؟ يلا تعالي روح نجيب حلاوة. الله مسوية كبة وحاطة شباصات. ورينا ورينا نعالج الحلو. wow يا سلام. تنعالها تراثي تراثي. شنو هالنفنوف الحلو؟ إيه واي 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 واي. يلا جاهزة؟ عشان تعرفون ايش كذا هي دلوعة. يلا جاهزة؟ جاهزة؟ ما تعرف بتقول جاهزة. تروحين ناخذ حلاو؟ تقول ايه. من حلاو؟ حلاو؟ من يبي باو؟ أنا. منو حلوة؟ يلا امشي. سلم ولدهم يلا، خلى الأمة يلا، سلم ولدهم يلا، خلى الأمة يلا، سلم ولدهم يلا، خلى الأمة يلا، سلم ولدهم يلا، خلى الأمة يلا. قرقيعان وقرقيعان بين قصير ورميضان، عادت عليكم صيام كل سنة وكل عام. اوه هذا مال منو؟ فروحة. شوفوا شوفوا شنو؟ اوه بس أنا شوفوا شوفوا أقطع له. اوه يلا خلينا نروح نسوي open. هذا ايش قلت؟ ايه يلا. قرقيعان وقرقيعان يلا يا صبيان، نلتم من كل مكان الليلة قرقيعان. قرقيعان وقرقيعان يلا يا بنيان، نلتم من كل مكان ونشيل شيلان. قرقيعان وقرقيعان يلا يا صبيان، نلتم من كل مكان الليلة قرقيعان. اي بسم الله بروح زين الحين باخذ. شفت قرقعاننا كله زين، مسوين كذا نوع وكذا شكل. Okay فروحه اي تعطيني انا؟ اعطيني ماما. ابي لاو، هي تبي حلاو. اذا هذا قرقعان تعطيك تبطلين تعطينها. تعطين دودو؟ تعطيني؟ اعطي دودو؟ تعطينا؟ وين؟ ما تعطي احد قرقعانها. شاطرة. شاطرة. خذيتها مرة ثانية؟ شوفي فروحة الحين لحظة فروحة عشان يعني تعطيكم فروحة القرقيعان. زين عشان تعطيكم فروحة القرقيعان لازم نغني لها. يلا. Okay يلا نغني لك؟ يلا تعرفون تغنون لها؟ يلا. قرقيعان وقرقيعان بين قصير ورميضان عادت عليكم صيام كل سنة وكل عام. الله يخلي فروح، الله يخلي امها، عزف بقعة خمها ولا تواسي على امها. الله يلا تعطين من اول شيء؟ انا دودو. يلا زين كا كا فروحة في بعد في كا. يلا يلا عطي بوبو، عطي بوبو، عطي بوبو. شاطرة. زين هاج عطي هذا بوبو. عطي دودو، مالي. عطي دودو. زين ما تبي؟ شوفي ما تعطي، ما تعطي، ما تبي. انسى ما تعطي. إيه. ماما ابي سبايدر. ما هي تعطيك. يلا إيه هي تعطيك، انطر يلا شوية. هاك هاك إلسا. الله إلسا. هذا بوبو، عطي هذا بوبو مال boys. اعطيني. عطي بوبو يلا. اعطيني. عطي بوبو. شاطرة. عطي عادل، يلا عطي عادل. يلا تعطين عادل. يلا ايرون مان. يلا عطي عادل. فروحة وجعيني هذاك. عطي دودو. شاطرة. ليش عطيته؟ ليش؟ عشان اشكال صبيان. عشان ما صبيان. ايه مو عاجبها. هذا منو هذا؟ هذه منو؟ اوه الله مال جيب. عطي حنان، عطي حنان، يلا عطي حنان. اعطيني. شاطرة. يلا تبطلون شوفوا حلاوكم. ماما اعطي، قول لي حق فروحة تعطيني هذا. بيها تعطين هذا بابا. بوبو؟ بيها بابا. هو خدام، قولي عن خدام. اسويه. يلا زين يلا حق فروحة. بوبو تبي بطاط؟ ما تبي بطاط؟ اوه عدول شوف حلال تحبه. الله حلو هالبطاط. نبطل؟ اي بطل اكل. يبي يبي. ابطل هذا. بطل. فروحة شاطرة، اعطتهم كلهم. شاطرة فروحة. طبعا هم الحين ما يدرون. لحظة شوي شوي. انا وايد احب هذه الشخصية. شنو هالشخصية؟ تنكربل. قاعد اتذكر بس حبها ما احبها. تعرف اسمها شفتوا؟ لا يعني قبل كنت احبها وايد. زين خلصتي؟ عادل اللي سويته ترى ما صار. الحين قاعد يصير. قاعد يصير؟ يلا okay. شو سوى؟ شيء بيني وبينه. زين انا الحين جايبه شيء وايد، يعني شيء وايد special. زين؟ special؟ اي هذا زين كندر رمضان calendar. مالي صح؟ ها؟ لا مو مالك. هذا الحين شنو كل يوم يبطلون يشوفون شنو الكاكاو اللي داخل. على الايام يعني. اي ففي واحد راح يفوز فيه. Okay؟ جاهزين؟ وعندهم بعد هذا الثاني راح نسوي عليه بعد الحين مثل سحب. زين؟ بس على منو سح؟ سح يعني انتم شيء راح اسوي لكم اياه، اللي يفوز ياخذ. اللي يفوز ياخذ. مثل مسابقة يعني، مسابقة. إيه، مسابقة. الحين راح تسحبون اللي يفوز في يعني من تحت يكون عليها حبر انا ملونتها. اللي يسحبها يحصل هذا. يحصل هذا اللي بالايام. اي okay. كندر. ايه يلا من يسحب اول شيء؟ انا. يلا احس ان واحدة بس. فيها شيء. انا. فيها شيء؟ يلا بوبو اسحب. اسحب بوبو اسحب. يلا فرح سحبي. ما فيها شيء. يلا فرح. ما فيها شيء. يلا فرح سحبي. اخذي فرح. Take one يلا. اخذي one. يلا خذي. ما حد فاز. وينها بيدك؟ ما حد فاز؟ ما حد فاز. يلا نعيدها مرة ثانية. اعطوني. ما حد سعيد الحين. اوه بسم الله. منو حاطه؟ شقيت. منو اللي حاط؟ قولي انت منو؟ منو حاط هذا عدول بابا تو قال له اللي سويته ما صار. عدول قاطها تحت. لا. ليش شقيتها؟ ما يشيل، انا كنت وايد مستانسة. انزين. ها انت اذا مستانس تشق الاغراض؟ الحين راح تغمضون عيونكم وتسحبون. هذا ليش موجود هني؟ لا. ها؟ هذا ليش؟ بس لانه خلاص. ليش غمضوا عنا؟ غمضوا عينكم وسحبوا. يلا. يلا. خذ واحدة عادل. واحدة بس. يلا بوبو. واحدة. حنان. حنان! حنان فازت. أنا كنت أبي حنان تعطيني هدية ذاك المرة لما سوينا فزت بالعنوان أعطيك. حبيبي تسوي وياي عادي يعني. لا هو قاعد يقول ذيك المرة هو فاز وعطاك الهدية، لازم تعطينا الهدية الحين. بطل معي انا شوي ايام رمضان طايفة شوية 10 ايام راح تبطل وياها. ايوه. الحين بقى هذا راح نسوي كيلو بامية، اول واحد الغير راح ياخذه. يلا. يلا يلا. يلا. بس انتم مو ملاحظين ان فرح وايد قاعد مستانسه وقاعد تطلع حلاو؟ باو مال منو باو؟ الله. انزين شنو هذا داخله؟ الحين اوريك. يلا. يلا ورينا شنو داخله. لا يعني يكون مفتوح. اوه ولا منو راح يفوز؟ هذا فسلتين. منو سعيد الحظ؟ انا. سوالفك. انزين يلا كيلو بامية. احنا وياهم ولا بس هم؟ ها؟ احنا وياهم؟ وياهم. يلا. يلا. كيلو بامية. ما حد. كيلو بامية. بابا والله سويت شيء. لا لا. حنان وياك. يلا كيلو بامية. يا المحظوظ. هذا الباز بالصندوق، هذا الصندوق حقك ال special. شنو هذا؟ ثقيل. والله زين كلنا حصلنا قرقعات. ترى ما راح اوزع، ما راح اكون انا طيب. خلاص، okay. حقي. okay. حقك خلاص. يا بس انا ملاحظ ان اكثر وحده مستانسه فرح قاعد تطلع الحلاو. خليني اقول لكم هذول الباجي. باخذ يا اخي. اي احد يطق علينا الباب اي راح نعطيهم. okay. عرفتوا شلون؟ راح نوزع ما يخلصون. يلا استانستوا بحفلة قرقعان؟ اي وايد. حلوة؟ ابيكم تكتبون تحت بال comment سلم فروحة يلا، سلم بوبو يلا، سلم عادل، سلم حنان. ها ماما الدباب لا تطيح. معصبة اذا بتاخذه. شنو تبين؟ okay. الحين تبي هذا وهذا لازم تخشه الحين. ها اكل عادي. اكل. ايوه. العفو عليكم بالعافية. انا اكل. عشتي. عشتي. مشكورة. تقليد تقليد تقليد. ما دام ماما بسوي لنا التحدي ووريني كل ماي من هذا. إيه. مشكورة. اعطيكم هدية. ماما عندي سوبر وبابا سوبر. زين نحطه بالثلاجة خله. صح. يلا. وانا شنو هديتي؟ بالجنة. وبكذي وصلنا حق نهاية ال vlog. لا تنسون ال like وال share وال subscribe. تكتبون لنا comment حلو، ونبيكم تكتبون سلم ولدهم يلا، يعني سلم عدول، سلم بوبو، سلم حنان، سلم فرح، سلمكم انتو. واهم شيء اهم شيء كود لايف شوب PHO2KW. ونحبكم وايد وتقبلوا طاعتكم. كثر القمر. لا كثر الملح. كثر كل شيء. كثر الملح. كثر الملح ما شاء الله. كثر الملح مهم ترى. يعني تحبون المتابعين كثر الملح والقمر. اي سامعين قصة الملكة الصغيرة اللي قالت حق ابوها كثر الملح احبك؟ لا بعدين نقول لهم اياها، ايش رايك؟ اي. يلا اشوفكم على خير. bye.